ما قلت. بويا. ها ولك. ها؟ من رصة عمي كشخيل. جوانا ولك. كانت غريب. شنو؟ بويا رايدك بشغله. احكي ولك، عمامك وخوالك. شوف الولد يجوز حكي ما ينقال قدامي. من رخصتك كشخيل. مرخوص خوي. انت وين رايح؟ اشوف شنو السالفة. ولد وجاي يسولف ويا ابو، انت ليش لاز روحك؟ غير انا خاله، شنو يضمون علي؟ من رخصتك خالي، شغله ما تخصك. ها؟ الحمد لله. ولك دحكي شو تبشرني، ولك دقت لي شنو؟ التوقع. ايش مالها؟ رايد اشوفك. صدق؟ وروح ابوك اجت عندنا بالبيت وهسه هي هناك تنطرك. بالبيت؟ بالبيت. يم نومية؟ لا نومية البيت عم تصوينية هي ووردة. مشنا الورا ناطرتك لا تمل وتمشي. ولك مشي. بس اقول لك ابويا. ابويا. هليل العزيز. ها؟ ايش كثر احبك يعطيك العافية. ولك ايش كثر احبك. ولك انت سباحة قلبي. انا بخدمتك ابويا. اريد منك صغيلة. انت تامر ابويا، شنو السالفة؟ تروح البيت عمتك صينية وتلحي امك سويعة. بس هاي. بس هاي. حتى لو تريد اخنق ام اخنقها. لا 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 تخنقها، بس لها لي اياها سويعة وما لها غرض. ويا مشنا المرة ناطرتك تقول يوم عذيب يوم عرق. ولك دمشي دمشي ولك. شنو كم ماشيين؟ هي شنو السالفة؟ انت الا تعرف انعديت من شلتاخ؟ بليز ارجوك هوية اذيب ساعدني. هوية؟ غير كون يسمعني. انت خاله ولزوم تتدخل. وش مالهم عمامه ما يتدخلون؟ جا غير اقول لك عمتي يوم صرمد ما رادت اوصلها للمحفوظ، وروح ابوي وروح ابوي لو درى المحفوظ الله اللي يستر. okay انا عندي راي. قول اخويا زوزي قولي، زعمانه استانس برايك. سوسو يبقى بالبيت، okay؟ ياهو صوصو معناتها صرمد. صوصو معناتها صرمد. شتاه وشوشو وانا عوعو. كمل ابويا. سوسو يبقى بالبيت من الصبح للمغرب، okay؟ okay. بعدين يرجع للقصر يبات بيه، okay؟ okay. وبهيك حالة لا راح هو يزعل ولا ماماه تزعل، okay؟ okay. بعد حلقة حلقك هذا الحكي المعدل. no. اقول لك ابوي. ها؟ اقول لك نوعه جابها بالطاري. مو نوعه. ها؟ تقول لك no. شنو معناته؟ اوقف عمه، شنو no؟ no. ها؟ No يعني no. no no يعني لا لا. ايه انا عارف لا، بس صرت اشوفك. ايه my son ابني انا اريده يطول طول الوقت يمي انا. أنا سمعت هذا إليوي ممكن يسمم أفكاره. سمعت بالكسر يقولون إليوي رجل سياسي. منين؟ وروح ابوك زلمة كل شيء ما يعرف بالسياسة، اغم وثول ومرط نفسه على الخالي بلاش. أذيب أذيب أبو هليل. إيه؟ أنا ما عندي أحد يساعدني. أنا موجود، يروح تفدوه ليل وبدير، بس قولي يا بعد بيتي أمري. أنا من شفتك. إيه؟ قلت أنت إيه أنا. أذيب. إيه؟ رجل. إيه؟ رجل كبير. إيه؟ إيه أنا مو كل كبير يا مصرمد، مو كلش ترى روح أبوك مو كلش. أذيب بس متعوب متعوب روح أبوك، لا أبدا مو كلش. بس كنت لك أنت. أذيب أنا مو قصدي، يعني أنا من شفتك، يعني أنت رجل كبير بهذا المكان، بس أنت رجل بكلمة مالتك، أنت رجل good good. وروح أبوك الطيرة طيحة. please عمو حل المشكلة. أذيب إذا ما تلها أنا أزعل. مع الأسف عليك والله، مع الأسف يا أم صرمت، أنا أقدر على زعلك. يما بويا يما هيا يما هيا غلت عليك. هدني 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 خايبة. قال لي اخس خطيتك احكي لي ولك شو السالفة؟ تهدينا يما تهدينا، هالمرة ما منها راح تكضي كضتي. انا لو منك وبوجهي للشرطة. الدور هذا الاخر خايبة. كيفك؟ خايبة وشك. احكي يا هسه موتنك تموت، قال لي شو السالفة؟ عمه ايش مالكم؟ احكوا، ابوكم صار عليه شيء؟ لا ما صار عليه شيء، لكن اذا قلت لامي اظن راح يصير عليه شيء. كاش مالكم ما تحجون، مو مللتونا. بدير انت احكي، انا خنقتني العبرة. لا عمي انا ما له شغل، انت اللي بديتها وانت تنهيها. خايبين صدق كذب، صدق انت ما تستحون، امكم راح تموت وواحد يذبح على الاخر. الله اكبر. دحتوا احكي احكي وامري لله. خوش خوش. التبقى تبقى شو بيها؟ وردة كضيها انت وفوزية قبل لا احكي، من حيث لو ذاهت روحها هاي توقع ما تطيح، تتبربد تبربد. خايب انا ذاهت روحي وراح اطيحن. احكي احكي ايش بيها التبقى ولا تخلي يقول لي ايش بيها التبقى؟ قل لها قاعدة ويا ابوي بالبيت. بالبيت؟ يا بيت ولك؟ بيتك يا نومية. بيتي يمه. أذيب أبو هليل، أنا ما عندي غيرك يساعدني. أنا أول ما شفتك حسيت بيك أنت رجل كبير، إذا ما تلها أنا أزعل هواي. وينها؟ يمه اليوم العجالة اليوم العاب جولة واسرت الثوب، العاب جولة واسرت الثوب. وينها سويلينا وشعفة؟ اليوم أهل شعفة هنطلعوها. يمه هذا ابوي هالجاهل وحده. وينها؟ ولك يا هي ولك سويلينا وشعفة وين مخدلها طلعها؟ شنو؟ شنو هالنوب هاي الخرولك؟ تبقى يا هل قال لك انا ما قلت لك. شنو هو لك؟ قصدها ما ادري يا هل قايل لامي عود شني التفقه ولا اتفق منها، جاي هنا للبيت وقاعدة وياك. والله وياها اللي صدق هذا الحكي. انا هم قلت قلت ابو هلال ما يسويها. شو تسوي يا فوزية؟ الانجليزية يا ابو هلال. ايش مالها؟ عود هلال قال جاية للبيت. هي المشاكل والطلايب منين تجي؟ من بدير؟ من هلال. انا اقول انا عارف منين؟ منين؟ تجي من هليل وبدير. يا.